وهو قعد. انطوني حل، بس انطوني حل. انتو همين اولادكم ما ينامون؟ شو تريد مامي؟ هزاز وممه، والفراش احلى فراش واحسن فراش، والبطانية تخبل. شو تريد بعد مامي؟ بس قولي شنو اللي تريده. شيل ما شيلك، ممنوع. يلا نام، نام يلا. وأخيرا كملت. باكر من نقعد بس أكنس القاع، الأخشاب والهاي كلها لمعتها. حبيبتي إليا نايمة، إنه نايم. هاي العرب وأنا ظليت بيها يمكن نص ساعة، هالقد ما رتبتها. تشوفوها هوسة. هاي جوه خليت بيها قراصات إليا، لأن كله أني جوه، ما دا أصعد فوق. المهم قولولي شلون الترتيب، تذكرون شلون كان هوسة؟ شوفوا الترتيب. هسه أنا شنو راح أفرش هنا بنات خواتي. ليش احنا ننام هنا؟ لأن أني من ولدت لحد هسه أني أنام بهذا المكان. الصراحة أكبر، غرفتي كلش كلش صغيرة، ما أعتقد تكفينا إحنا أربعتنا. وليش إلي مو عندها غرفة؟ إن شاء الله أسوي لها، بس مو بالوقت الحالي. النونو نام، روح.